بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة هنتكلم عن ديك دار مش بيجلونج، أو اللي هو الكولوسكوبي. برضو زي ما قلنا دايما بنقول بيبقى في مقدمة بتعرف فيها نفسك وتقول فيها دي باجة معينة، وبعد كده بيبقى بتتكلم عن الدياجنوزة اللي انت وصلت لها والسبب ان انت عايز تعمل الأونترزوخونج ده أو الديك دار مش بيجلونج، وبعد كده بتشرح له البروسيديرا بشكل أوضح وبتفصيل، وبعد كده بتتكلم عن الكومبليكاسيون. Guten Tag, mein Name ist Nader Abdelsalam. Ich bin auf dieser Station als Assistenzarzt tätig und würde Sie gerne über die Dickdarmspiegelung aufklären. Bitte sagen Sie mir Bescheid oder fragen Sie nach, wenn Sie etwas nicht verstehen können. Nach der körperlichen und Laboruntersuchung, طبعا دي المقدمة احنا خلصنا منها، وبعد كده دلوقتي بتبرر ليه احنا عايزين نعمل الانترزوخنج ده والفحص ده. Nach der körperlichen und Laboruntersuchung sind wir überzeugt، احنا اصبحنا مقتنعين. دي احد الاساليب اللي انت ممكن تعبر بيها، ممكن تستخدم اسلوب تاني. Sind wir der Meinung، رأينا، dass wir bei Ihnen diese Untersuchung durchführen sollten، لازم ان احنا نعمل او ينبغي ان احنا نعمل انترزوخنج ده فحص ده. diese Ursache ihr Beschwerden genauer festzustellen und gegebenenfalls zu behandeln، عشان نعرف يعني سبب الشكوى بتاعتك ونحدده، و gegebenenfalls على حسب ذلك ممكن كمان نعالجه. بعد كده بتبدأ، طبعا هو ممكن هنا يعبر لك ان هو يقول لك ايش هاب انجست فو ديزا انترسوخنج، انا عندي قلق او خوف من الترسوخنج. طبعا انت بتحاول تطمنه، زي بروخن كاين انجست سو هابن فور دين بيجين دي انترسوخنج بيكومن زي ادفاس تسوم شلافن، يعني تاخد مخدر او حاجة عشان تنيمك، فالتعبير العامي بتاعها بيكومن زي ادفاس تسوم شلافن، وناخد بالنا شلافن هنا اسم مش فاهم. Und während der Untersuchung merken Sie nichts oder spüren Sie nichts. Du hast eine الفحص مش هتلاحظ أي حاجة. Es ist wesentlich wichtig, wesentlich يعني essentially بشكل كبير، dass Sie am Untersuchungstag für 8 Stunden nüchtern sein am Vortag. Das sind طبعا تكون صايم كالعادة يعني 8 ساعات. Am Vortag في اليوم اللي قبله. Am Vortag sollten Sie ein bestimmtes Pulver zusammen mit Wasser zu sich nehmen, um Ihren Dickdarm zu spülen. Dieses Pulver enthält ein Abführmittel. طبعاً قبل الكولوسكوبي طبعاً الناس دايماً بتاخد لاكساتيف علشان تنظف البطن علشان يعرفوا هم يشتغلوا كويس، فأنت برضه بتعبر عن الموضوع دوت في اليوم اللي قبله. لازم اللي هو ياخد بولفر يعني باودر مع مية. طبعا كلمة تسوزش نيمن ده يعني معناها يأكل أو يشرب، يعني كلمة تسوزش نيمن ده مصطلح، أو ممكن تعبر عنه عين نيمن على طول. أم إيرن ديك دار تسو شبولن، شبولن ده يعني عشان تنظف، يعني علشان تنظف الديك دار. ديس بولفر اللي هو الباودر ده انتهيلت بيحتوي على ابثور ميتل اللي هو لاكساتيف يعني. فيرن دي انتزوخونج فيرد اين بيجزامس، طبعا هنا بتبدا تشرح البروتسيدير نفسها. وزي ما قلنا قبل كده كلمة بيجزام يعني فليكسبل، كلمة شلاوخ فورميجس يعني شبه الخرطوم. كلمة شلاوخ ممكن تقول جنوزو في شلاوخ بدل ما تقول شلاوخ فورميج. اوبتيشن انترزوخونج انسترومنت مت اين كاميرا ام اند، في طبعا كاميرا في نهايته. دورش دين افتر ده اللي هو الانوس او الانس بس طبعا بالعامية. ان دين ديك دارم بس تو موندونج des Dünndarm vorgeschoben. Diese Organe von innen genau zu untersuchen oder anzugucken.
يعني انت اثناء الفحص طبعا بيستخدم يعني اين بيكسام فليكسبل بيكسام شلاغ فورمكس اوبتيشن اونتزوخنس انسترومنت مت اينر كاميرا ام ان دا دورش دين افتا ان دين ديك دارم بس زو نوندونج. موندونج ده عارف يعني كلمة موند اللي هو فم، اللي هو يعني عند فتحة يعني الدون دارم اللي هو طبعا الأمعاء الدقيقة يعني. طبعا احنا قلنا ديك دارم ودون دارم فور شوبن، واحنا قلنا قبل كده يعني فرشيبن يعني اللي انت تفضل تدخلها تزقها لحد الآخر يعني. ومديزا أورجانا فون إينن جناوتسو وانترزوغن. وطبعا انت يعني انت مش بتفحص اورجانا يعني، انت في الغالب بتفحص اللي هو الشلايم هاوت يعني الشلايم هاوت اللي هو الموجود بتاع الديك تارم. فانت ممكن برضو هنا تتكلم عن الشلايم هاوت يعني اللي هو الميوكوزا يعني. فينس او فيليش كايتن ان دير شلايم هاوت جبت dann können wir auch eine Probe entnehmen und sie ins Labor schicken, um sie mikroskopisch zu untersuchen. طبعا بنتكلم دايما ان احنا لو في حاجه موجوده في الـ في الشلايم هاوت، مثلا بوليبن مثلا او جشفور او جفيلونج، لو في اي او فيليش كايتن بناخد بروبا انت نيم، ناخد عينه يعني اللي هي بيوبسي، بس انا ما ينفعش نقول بيوبسي يعني بنتكلم مع باتسينت. وبعدين انس لابور شيكن وبنبعتها للابور علشان يفحصوها ميكروسكوبيكلي. اس بيشتيت دي ميجليشكايت داس كومبليكاسيونن اوفتريتن، طبعا لازم تتكلم عن الكومبليكاسيونن. فولجند كومبليكاسيونن كونن اوفتريتن اين allergie gegen das Kontrastmittel، طبعا allergie يعني بسبب الكونتراستميتل. طبعا دي ممكن تسبب حاجات كتير يعني، ممكن حاجات بسيطة اللي هي هاوت أوس شلاج طفح جلدي مثلا، لحد طبعا ممكن تسبب أنافيلاكس. بلوتونج فايشتايل فيرليتسونج دير فاند ديس فيرداونجز تراكتس انفكت، لازم تتكلم عن حاجات دي يعني. بلوتونج نخ بلوتونج انفكت فايشتايل فيرليتسونج، قلنا قبل كده ان هو سوفت تيشو انجري او الالرجي، لازم تكون حاجات ثابته معاك في كل البروتسيديرا. زي باوخن كاين انجست تو هابن ديزا كومبليكاسيون ان كومن نو زيلتن فور، طبعا فور كومن بيظهر تظهر نادرا. ايش بن هاد فريشتت اينن über alle denkbaren Komplikationen aufzuzeigen. Falls eine von diesen Komplikationen auftreten, dann können wir diese schnell und effektiv behandeln. Unser Team ist sehr nett und wir haben damit große Erfahrung. Da wir dieses Verfahren mehrfach am Tag durchführen. طبعا قلنا ان كلمة ده معناها لأن يعني احنا عندنا خبرة كبيرة، لأننا بنعمل الفرفارن دوت، بنعمل اللي هو البروسيدور دوت يعني mehrfach am Tag. Wir gehen davon aus, dass alles gut läuft, dann dauert die Untersuchung circa 30 Minuten. Anschließend bleiben Sie bei uns für einen Tag zur Beobachtung. الموضوع ده بيستغرق 30 دقيقة، بعد كده anschließend danach بعدها هتفضل معانا لمدة تاج لمدة يوم علشان البيوباختونج ال يعني